أنا؟ من أنت؟ أنا مجرد امرأة عادية تحب الحياة. أحيانا أبكي، لكنني لا أنسى أبدا أن أضحك. لست عظيمة، لكنني لا أستسلم. هذه أنا. السلام عليكم صحاباتي الفنات الغزالات، كيف دايرين؟ اش اخباركم؟ واش كتعاودوا؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا فرحانين ناشطين. كي داير اختي مع هاد الجو البارد والصهد ومخلط فيه كلشي، الجو ديال الربيع وديال الصيف. المهم مرحبا بكم مع فيديو جديد. نبداو اختي بصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. فيديو اختي زوين، فيديو من داكشي اللي كيعجبكم اختي، ديال التسياق وديال الفريك وديال الشقة وديال النقا وديال الحداقه يا اختي. المهم غنشارك معكم اختي واحد الكيكه كتجي غزاله في المول العجيب، ونشارك معكم اختي الغديوه، ونشارك معكم بطبيعة الحال الروتين اللي كيحمقكم وتيعجبكم. هاد النهار كاين غير التسياق والفريك. المهم كتعرفوا نهار الاثنين كتصبح الدنيا مقلوبة، ضروري ما تسيقوا الدار. المهم اول حاجة اختي بديت بها هي الغدا. صراحة من بعد ما فطرت، انا دايما كنقول لكم الفطور راه هو الاساس. انا من نهار اللي ما كنفطرش اختي كتجيني الدوخه. المهم درت هنايا، دزت اول حاجة بديت بها هي الغدا. صيبت اختي اللحيمه ودرت البصله، درت العطريه البنات كاملة، درت الزيت البلدية والروميه. المهم وتخليه اختي تشحر مزيان. هو اختي الطاجين خصو يتشحر بلا ما ماشي مشكل ما رقدتوش اختي اللحيمه في الاول في العطريه وعاد زيتوها درتوها في الطاجين وعاد داكشي، فهمتوا؟ حتى هاد الطريقة كتجي زوينة وكتجي ساهله ماهله وتيجي اختي الطاجين زوين. المهم الطاجين باي طريقه تيجي زوين احسن من الكوكوط. صافي تما اختي رديت الطاجين اختي كيتشحر على خاطر ديك اللحيمه. وصافي دزت اختي نغسل هنا المعينات. المهم هاد المعينات راه ديال العشاء وديال تقريبا هاد راه ديال الرفيسه. ديك الكوكوط بقات ليا رفيسه في العشاء، بقات المريقه. المهم الله صراحة المعان ما عرفتش ملي كتحطوا قوة الكيسان قوة شي معينات كتشوفهم محطوطين ما كتعرفيهم دياولاش. المهم هنا كان ديال الفطور وديال العشاء. المهم المعينات قلال وصافي، ضروري اختي ندوز عليهم. ايوا اختي كنتمنى يا ربي يعجبكم الفيديو، ما تنساوش اختي واحد اللايك وكثروا ليا من التعاليق. كثروا ليا بزاف بزاف بزاف. صراحة تيحمقوني دوك التعاليق ديالكم الفنه، كتحمقني، كنقراهم كاملين تيعجبوني صراحة، تيشجعوني. ديما تنقولها لكم اختي، كثروا لي اختي من التعاليق وشجعوني. شوفوا هذا الفيديو راه المهم كندير لكم اختي فيديو قصير وفيديو طويل وانا غادية. شوفوا راه التصوير ساهل باش تبقاي تصوري وديري، واخا هكاك ساهل تصوري هذه وتصوري هذه. شوفوا شكون اللي صعيب هو المونتاج. كتجي اختي تهضري كتوحلي، كيهرب لك اختي الهضرة، كتلفي شنو تتقولي. بعد ما تشوفوا انا صوتي ولا هاد الايام كيضرني اكثر ملي كنتعصب اختي كيهرب ليا الصوت. ايوا هذا ما كان، كنتمنى ربي تقبلوا عليا وصافي. ما كنبغيش اختي نهضر بزاف باش ما نكونش اختي ثقيلة عليكم. صافي المهم هنا شوفوا صراحة راني بجلابتي وخرجت تقديت. كانت خاصني اختي البطاطا، كانت خاصني مطيشه، مطيشه ما عنديش البطاطا ديال الطاجين، عندي هي البطاطا ديال الفريت. صافي خرجت اختي جبتها وجبت معايا التيد، وعاد جيت ثاني نكمل اختي الغدا. شوفوا هنا راه ضربات اختي الشميشه في هاد البليصه، المهم لا بالكم شي ظلام راه غير الشمس اختي ضرب في الطاجين. ايوا صافي هنا كنستف اختي الخضيره. المهم درت الشيفرون والبطاطا. صافي المهم هذا وقت اختي الشيفرون. المهم نقولوا اختي الخضيره في وقتها. الطاجين تيجي زوين اختي مخلط هكا بالخضيره تيجي زوين. صافي درت مطيشه من الفوق ودرت واحد نص حامضه وفليفله حارة. صافي القزبر والمعدنوس، وغندير اختي الرش الملح من الفوق. وصافي وغنسد عليه اختي ونخليه كيطيب على خاطر خاطرو. تكون البوطه اختي ناقصه بزاف بزاف وخليه يطيب. ايوا صافي اختي خليت اختي طيب غديوه، وجمعت الدار، جمعت بالصاله، جمع البيت النعاس. وصافي هنا يا اختي البلاصة غيسمحوا لي اختي شحال من وحده كتقولي مقابله غاديك ستادر. شوفي اختي هاد ستادر راه ما يمكنش ما تجمعيهمش. كل نهار اختي خصني نسوسهم، كل نهار خصني نجمعهم، حيت هاد البلاصة هي اللي تنجلسو هنا. راه مقابله معايا التلفازه معلقينها في المراح، كلشي تيجلس هنا، كلشي وكنجلسو غير هنا، تناكلو غير هنا. وراكم عارفين اختي البلاصة كيكون فيها الكلاس بزاف، راه كدغيا كترون دغيا كتوسخ، واخا ما تيكونش وليدات صغار. ولكن المهم البلاصة ديال الماكلة كتكون شوية خصك ضروري يوميا تجمعيها، ماشي بحال الصاله كتبقى ديما مطرفه. ايوا هذا ما كان اختي، الله يعطينا غير صحيحتنا اختي، راه كلشي نديروه. المهم هاد النهار الله الا تنمونطي لكم فيديو شاداني التبوريش. هاد الجو اختي ديال هاد الايام تقلب. خصوصا ما كنبقى نصور مرة كنلبس ال peignoir، مرة كنحيدو، عرفتي كيصمكني البرد. ايوا الله يعطينا اختي صحتنا، والله يعطينا الصبر، الله يعطينا اختي الصبر، الله يعطينا الصبر الصبر الصبر. بزاف د الحوايج اختي كتطلب الصبر. المهم انا اختي درت جافيل ودرت تيد وصافي، وفركت هاد الدار كاملة. المهم كتعرفوا نهار الاثنين كما قلت لكم تصبح الدنيا مقلوبة، كيخصكم شوفوا نهار الاثنين كيخصنا نسيقوا الدار ضروري، هذه ما يحيدش لينا حتى واحد. والتصبين اختي كيصبحوا تصبين الحوايج معرمين ديال التدواش، ولا مشيتي للحمام ولا شي حاجة. المهم نهار الحد نهار الاثنين هادشي اللي كيصبح الاكثرية، كيصبح هادشي يا التصبين والتسياق، هادو بجوج كيصبحوا لك نهار الاثنين، خصك ضروري ديرهم. هاد النهار شاركت معكم اختي هاد النهير وصافي. بغيت نصبن وما كتبش حيت صافي صايبت الكيكه في العشية وما قدنيش الوقت. وانا عندي واحد الطريقة اختي ديال هاد الفران والماكينه الصابون، واحد فيهم خصو يشعل، الا شعلوا بجوج اختي تطيح ليا المكانة وصافي. داكشي علاش فضلت اختي شعلت الفران وصافي. الماكينة ما غنشعلهاش ان شاء الله حتى الغدا ونصبن التصبين. المهم درت الصورة ديال التقاشر اللي درت راني نشرتها ما شاركتهاش معاكم وصافي. اختي هذا هو النهار اختي ديال الروتينات اختي ديال اي مراة في دارها ومقابله وليداتها، هذا هو الروتين ديالها. ايوا المهم هنا سيقت اختي بيت النعاس، سيقت بيت النعاس ديال ولدي. المهم ما كنشاركش معكم اختي البيوت النعاس بزاف. ايوا تبارك الله عليكم كاع حادكات، انا كنشارك معكم اختي غير شي حاجة قليله باش هكا التحفيز والحماس وصافي، ونعطيكم اختي الطاقة وصافي باش فهمتوا. واخا تكون اختي انا تيكون فاشلة وكنكون عكزانه، خصني اختي ضروري نتوما نجيكم اختي بالطاقة الايجابية، وهذا ما كان. المهم هذا هو جهدي عليكم. انا اختي من السابق اختي واحد الريحة عطاها اختي كتكون فنه، بعد ما كتسيقي بتيتو جافيل كتعطي اختي الدار كتبقى نقيقيه بزاف بزاف. ايوا صافي اختي، ودخلت هنا لهاد المراية صاي غسلتها اويلي مسحتها دايرة هنا الخل، هي الخل اختي عادي ديال الطياب، ودايره الكلينيك صافي كنمسح وكنعاود نمسح، ولكن صراحة راه توسخات ديال بصح، غير انا ما مقرباش بزاف باش ما نبانش وجهي. ايوا هذا ما كان. المهم تبارك الله عليكم كاع حادكات اختي تبارك الله عليكم. المهم هنا الغديوه ديالتي طابت، الطويجين كيجي غزال، كيجي اختي معلك، تيجي فن ما شهيتكم اختي فيه وصافي. صراحة ما درت لا شلاضه لا حتى حاجة، جبنا خبز من الزنقة وعطيتهم اختي يتغداو. ايوا صافي هنا اختي كانت ديك العشية غادي نصايب اختي معكم الكيك باش هكا اختي يجيكم الفيديو اختي مفيد وتستافدوا منه. المهم عندي جوج بيضات اختي بحرارة المطبخ، ودايره واحد قبيصه الملح، دايرة واحد sachet ال vanille، واحد كاس ديال السنيده ما عامرش. صافي اختي نخلط كلشي مزيان مزيان. هنا عندي نص كاس ديال الزيت، بقاو ديروا بحال هكا بشوية بشوية. وصافي غنزيد كاس الحليب. المهم الا بغيتو ديروا كاس دانون ديروه، من احسن اختي الا بغيتو ديروا دانون ديروا دانون vanille. صافي عندي واحد ال sachet ديال هذا ديال الكاكاو يكون، المهم ال sachet راهي معروفة، الا خديتو اختي العبار خذوا نوعيات جيدة باش يجيكم اختي الكيك تجي زوينة. صافي درت واحد معلقه ديال دي نيسكافي صغيرة، ودرت هنا الطحين وواحد جوج sachet ديال الخمارات. المهم غنبقى نخلط اختي ونزيد في الطحين تيعقد الخليط. المهم تبارك الله عليكم كاع حادكات. الكيكه اختي راه كتعرفوها ما كتكونش اختي ثقيلة بزاف وما تكونش خفيفة. واحد المعلقة الخل تنزيدها حتى الاخير. صافي هنايا اختي هذا ال moule راه دهنته بالزبده، هذا ال moule العجيب البنات كيجي زوين فيه الكيك. صافي اختي غنخلط نحط هذاك الخليط فيه صافي، وغندخلها الفران اختي يكون طافي، وانا بعدا الفران ديالتي كنطيب عليه الكيكه طافي يكون طافي. صافي ديروا الحرارة 180 درجه وخليوه كطيب، المهم 30 دقيقة كتكون طابت لكم الكيك. صافي هنايا كنت جبدتها اختي من الفران، خليوها اختي تتبرد وعاد قلبوها، كتجي اختي زوينة كتجي مفشه كتجي مهويه اختي. ديك التقيبه اختي ما ديوش عليا راه ما عرفتش من ال moule ولا الفران، ما عرفتش شنو هاد المشكل ولا عندي في هاد التقيبه كتخرج لي هكا ولا عوينه ولا ما نعرف، الله اعلم. المهم اختي درت نصايب الكريمة. المهم عندي داكشي اللي بقى ليا من السيطو الحليب، حددت كاس في الكيك واللي بقى غنديرو هنا في الكريمة. المهم عندي جوج معالق السنيده، وعندي واحد الفلو ديال الكراميل، وعندي واحد sachet ديال الكاكاو، وعندي واحد جوج معالق ديال crème pâtissière. صافي غادي نخلط اختي كلشي. هكا على البارد، وعاد نديه فوق البوطه باش ما يتكبتش ليكم. صافي تخلطوا بحال هكا مزيان مزيان، ضروري اختي التحراك بحال اللي غتصايبوا شي flan وصافي. المهم اختي شوفوا ما ديوش اختي على الفرن، راه تدفق ليا قبيلة الطاجين. ايوا هذا ما كان اختي. المهم بقاو تحركوا اختي، تحركوا حتى كتولي تغلي بحال اللي غتصايبوا ال flan كما قلت لكم وصافي. المهم كيكة اختي تجي زوينة، وهاد الكريمة كتجي فنه اختي والله الا كتجي لذيذة. صافي هنايا حيدت بوطه، زدت واحد دانون ديال الشوكولاط، يمكن لكم اختي تزيدوا واحد 10 القطع د الشوكولاط. المهم انا ما عنديش ما فيها اختي ما نخرج، صافي درت هاد دانون حتى هو جا زوين وصافي. المهم انا كنعطيكم اختي هكا وهكا، اللي عندكم هذه ديروها، ما عندكمش هذه ديروا هذه. المهم خليو اختي ديك الكريمة شوية تتبرد وعاد خوها فوق الكيكه. المهم الكيكه راه بردات كما شفتوا، راني جبتها هي الاولى. صافي اختي غنخليها شوية هنا فوق البوطاجي وندخلها لاختي للثلاجه تتبرد واحد 10 دقائق، وحتى نخرجها نزينها. ايوا صافي هنا اختي التزيين تيبقى اختياري. انا عندي الشوكولاط vermicelle، صافي غنزينها من الفوق. الا كان عندكم حبيبات الشوكولاط ديروهم. المهم التزيين تيبقى اختياري ليكم. انا هكا زينتها. المهم اختي هو المذاق، ولكن اختي ما غنقطعهاش معكم هاد الكيكه. هاد الكيكه غنديها لواحد الناس عزازين عليا. وهنا كنقول لكم اختي نتوما مع السلامة حتى الفيديو القادم ان شاء الله. بوسه كبيرة لكم.